الوغ دونك قبيله شفنا الهاندل اد كيفاش ريكوبيريو كيفاش نجوتيو دونك دي فالور للتابلو نتاعنا جديد. دونك توا نحبو نعملو لافيشاج نتاع الايتمز نتاعو اللي هو هذايا. دونك باش نعملوه بالفونكسيون بريديفيني ماب اللي شفناها في الفيديو اللي فاتت. دونك باش نصنع اون فونكسيون باش نسميها باغ اكزومبل display list. Donc c'est une fonction qui retourne donc ce code. باش نقولو return donc this.state.items.map. donc الماب قلنا باش تاخو في لونطري حاجتين l'élément actuel والانديس نتاعو. donc l'élément actuel نسميوه item والانديس نتاعو. دونك لهنا شنو باش نراجع. دونك باش نابي الايتمز نتاعي التابلو نتاعي. دونك نقولو لهنا return دونك الكود هذايا باش نحطو في وسط div باش نقولو المره الاولى دونك افيشي لي الايتم لي فالور نتاع شاك ايتم. نعملو séparation فيدي بعديكا باش نعملو ان بوطون x اللي هو نتاع suppression. alors display list باش نمشي نعيطلها اللوطه فونكسيون باش نعيطلها تحت الفورم نقولو افيشي لي لا ليست. دونك نعملو ان تيتر كيما موجود في الاكزامبل تاع ليكزارسيس فيه affichage de la liste. دونك نكتبو affichage de la liste ونمشيو نعيطو للفونكسيون تاعنا بالvis bien sûr point donc display list ونعملو لها appel. donc باش يفيشي لي ديريكت لا ليست تاع اللي في وسط التابلو الايتمز. دونك نمشيو نتستيو نسكر الكونسول. donc par exemple item 1 voilà item 2 voilà item 3 voilà donc صار l'affichage ملوطه. نشوفوا دونك الليست نتاع دونك التابلو نتاعنا اللي فيه 3 ايتم. دونك توا نحب وقت اللي لوrsque je clique sur البوطون هذايا الاكس يصلح لي الايتم نتاعي. دونك نمشيو نصنعو فونكسيون جديده باش نعيطو لها في وسط الديسبلاي ليست. دونك باش نقولو في البوطون lorsque je clique في الان كليك عيط لي للفونكسيون اللي باش نصنعها توا list point par exemple handle delete. دونك نمشي توا نصنع الهاندل ديليت نتاعي الفوق par exemple هنايا. دونك c'est une fonction اللي شنو باش نعملو في وسطها باش نقولولو ادخل لي الستيت والايتمز نتاعي فلترهولي افيشي لي سولمون الليسته كلها. الليسته هي الكل سوف اللي باش نكليكي انا عليه تو اكطوالمون باش نعملوها بالبوين فلتر. دونك اللي ما يعرفش البوين فلتر الفونكسيوناليتي نتاعها ينجم يمشي يعمل لها طلع. دونك باش تفيشي باش نقولولو لا كونديسيون دافيشاج نتاعنا شنو كيفاش باش يفلتر لي. دونك باش نحطو له في وسط التابلو سواء نعملو ان نوفو تابلو ومن بعديك النوفو تابلو هذاك نحطوه في وسط الايتمز il reçoit لو نوفو تابلو سواء ديريكتومون نبدلو في ستيت كاريمون ديريكتومون نبدلو في ستيت. دونك لهنا قلنا سي اون فونكسيون كالعاده بالارو فانكشن. دونك الفونكسيون هذيا باش نعديو فيها الانديس اللي باش نفسخوه. دونك تنشوفوها جوست نحطو له ساعه ستركتور نتاعنا كونه انا باش نمشي نبدل في ستيت باش نمشي نبدل في الايتمز. دونك باش يولي يفيشي لي سولمون الباقي لو ريست دو لا ليست. دونك نقولو this.setState قلنا في وسطها ان اوبجي باش نبدلو الايتمز.
دونك الايتمز شنو باش نحطو فيه؟ باش نحطو فيه this.state.items.filter وتون نشوفو شنو باش نحطو في وسط الفلتر. دونك خلينا نحطو this.state. دونك الايتمز القديم filter. دونك الفلتر باش ياخو في اللونطري نتاعو كالعاده ليليمون اكطويل نتاعنا ومعاه لانديس. دونك انا لهنا شنو باش نقول؟ دونك هنايا في وسط الهاندل ديليت لازمني نعديلو لانديس هذايا اللي انا فيه. دونك ليليمون اللي انا توا في وسطو باش نعديلو لانديس اي اللي هو هذايا. دونك في الفونكسيون ديليت باش نحط له اي ou bien indice كيما نحب معناتها ليسونسيال باش ياخذ لا ميم فالور. وباش يجي لهنا الكونديسيون اللي باش نقولها له في السورتي هوني باش نقول له الاي يلزم يكون ديفيرون من الاي الاخر. دوكو يلزمني نبدلها لهنا. هذه نسميها index item ونقولوا الاي لازم يكون ديفيرون من index item. دونك لهنا باش يعمل لي لافيشاج نتاع لي زيليمون اللي الانديس نتاعهم ديفيرون من الاندكس ايتم اللي انا فيه تو. دوكو باش يجي لهنا لورسكو جو كليك على الايتم 2 باش يفيشي لي سولمون الايتم ا والايتم 3 باش يمشي يحطهم في وسط ايتمز في وسط ستيت. دونك كل مره ايتمز مكتوبه بالغلط. كل مره باش يجي الايتمز باش يموديفي الستيت نتاعنا بالستيت ويحط في وسط ايتمز البقيه نتاع الليسته. دونك نمشيو نتستيوها. دونك باغ اكزومبل لهنا ايتم 1 من با يفيش قاعد. الوغ نسينا حاجه اكيد اللوطه في البوتون. قلت له اون كليك عيط لي للذيس هاندل ديليت. نو مش لهنا مش لهنا الاي مش لهنا باش تتعدى. plutôt il va récupérer l'item. Donc handle delete is handle delete. دونك لهنا ما نجموش نعديو هكايا ليكريتور هذايا ما تصيرش. يلزمنا هذايا نحطوها dans une fonction qui retourne this.handleDelete على خاطر عديت لها بارامتر لهنا الاي عديت. دونك عديت ان بارامتر في وسط الفونكسيون دوكو ما يقبلهاش الرياكت. دونك لازمني نورمالمون نحط له اون فونكسيون كي ريتورن this handleDelete خاطر عدينا فيها البارامتر اي. الوغ نمشي نجرب item 1 voilà item 2 et item 3. دونك اذا كان نكليكي ماهوش قاعد ياخو في لا فالور نتاع الايتم مش قاعد يفسخ لي. دونك شنو هي الحاجه اللي مشيتش؟ هاندل ديليت عديت له في وسطها الاي. دونك الاي اللي هي هذه نقصت بها الانديس. دونك جيت قلت له في الاندكس ايتم items reçoit this.state. نعاودو نجربو. دونك فوالا دونك قاعد يفسخ بالصحيح. دونك فوالا هكايا كيفاش نخدموا الهاندل ديليت نتاعنا. وفي الفيديو الجايه باش نشوفوا كيفاش. دونك نورمالمون كملناه ليكزرسيس لهنا مي من بعديكا باش نشوفوا كيفاش باش نقسموا لي كومبوزون تاعنا باش نخرجوا دو كومبوزون ابار. دونك واحد نتاع لاجو وواحد نتاع لافيشاج. فوالا.